السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى. معكم أيوب. غادي نكملو تتمة لا فيديو اللي فات ديما مع درس الاتصال. غادي نكملو التمهيد ديالنا اللي هو التمهيد رقم 2. في لا فيديو اللي فات شفنا التمهيد رقم 1 وعرفنا كيفاش نحسبو المتطابقات الهامة على شكل A زائد B الكولوس N، وقلنا أنه في حالة إلا كان عندنا داك ال N أو الدوغري كبير، يعني كبر من 3 بحال 4 5 6، فكنقدروا نديرو مثلث باسكال باش نخرجوا هذوك المعاملات. اليوم غادي نشوفوا واحد المتطابقة هامة أو جوج متطابقات هامين اللي هما على شكل A أس N ناقص B أس N و A أس N زائد B أس N. هاد المتطابقات الهامة أو هاد المتطابقتين الهامتين ف مهمين بزاف، وبزاف ديال التلاميذ والطلبة تلقاو فيهم مشاكل. فاليوم ان شاء الله غادي نوريكم واحد الطريقة اللي سهلة بزاف اللي نقدروا نخرجوا بها هاد المتطابقتين. نبداو على بركة الله. نبداو ب A أس N ناقص B أس N. قبل ما نعطيكم الخاصية غادي نعطيكم واحد المثال اللي بسيط باش تبان لكم الفكرة، من بعد نعطيكم الخاصية. الوغ نبداو. عندنا A أس 4 ناقص B أس 4 يساوي. بالنسبة لهاد المتطابقة الهامة فأنا كنحاول نعمل، يعني داكشي اللي غادي يخرج لي غادي يخرج لي على شكل أقواس، يعني على شكل تعميل. أما بالنسبة ل A زائد B الكولوس N فأنا داكشي اللي غادي يخرج لي غادي يخرج لي على شكل نشر، يعني بحال كنشرها. يعني في هاد الحالة هادي أنا كنقلب على التعميل. فاش كتكون عندي ناقص كندير A ناقص B بحال هكا. فاش كتكون عندي ناقص كندير A ناقص B، كندير أقواس، كنعاود نحل أقوس عاوتاني واحد آخر. غادي ندير هنايا، غادي نوريكم غير الطريقة من بعد باش نوريكم الخاصية باش تفهموا المثال. شنو كندير هنايا؟ كيف شفنا في لا فيديو اللي فات، يعني الأس كنلعب به، يعني كنبدا من الأس اللي عندي، يعني من مثلا اللي عندي أ أس 4 فأنا كنبدا من أ أس 4 أ أس 3 أ أس 2 حتى أ أس 1. هنا تقريبا غادي ندير نفس الطريقة، غير هو أنا مغاديش ندير أ أس 4، غادي ندير أ أس 3. علاش أ أس 3؟ لأنه أنا ديجا حيت أنا هنا عملت بحال معمل بأ، يعني أ في أ أس 3 هي أ أس 4، يعني منقدرش ندير أنا أ أس 4 وعندي هنا أ غادي نطيح في أ أس 5، يعني بتولي لي أ في أ أس 4 هي أ أس 5. داكشي علاش أنا كندير أ أس 3، يعني هذا كنقص منه واحد. فاش كتكون عندي ناقص يعني هادشي كلشي اللي تيكون في هاد القوس تيكون موجب، يعني كندير ليه زائد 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 زائد، مكنفكرش شي حاجة أخرى كندير زائد. يعني غادي ندير زائد أ، يعني هاد 3 كنعاود نقص منها عاوتاني واحد آخر اللي هو كتخرج ليا أ أس 2، كنعاود ندير زائد حتى نوصل ل أ أس 1. نعاود نشرح. كتكون عندي أ أس 4 ولا أ أس 3 ولا أ أس 5 ولا اللي كان، كنشد هذا نيت اللي عندي، هاد أ ناقص بي كنحطو هنا نيت وهو نيت، كندير ليه الأقواس وكنعاود نعمل. كندير هنا أ أس، هاد الأس هذا كنقص منه واحد. كانت عندي 5 كندير أ أس 4، كانت عندي 6 كندير أ أس 5، كانت عندي 7 كندير أ أس 6. يعني في هاد الحالة عندي أ أس 4 غادي ندير أ أس 3. وكنبقى إلا كان عندي في حالة عندي ناقص هنا، يعني هادشي اللي غادي يكون عندي هنا غادي نبدا ندير ليه زائد زائد زائد، مغاديش تكون عندي ناقص، يعني زائد زائد زائد. كندير أ أس 3 أ أس 2 أ أس 1 حتى تنوصل أ أس 1. مثلا كانت عندي أ أس 4 غادي ندير أ أس 4 أ أس 3 أ أس 2 أ أس 1. كانت عندي أ أس 5 غادي ندير أ أس 5 أ أس 4، يعني كنبقى نهبط. يعني هاد الحالة عندي هنا أ أس 3، يعني غادي ندير أ أس 3 أ أس 2 أ أس 1. مزيان. بالنسبة للبي، هنا بي عندي بي أس 3 عندي في هاد الطرف، يعني غادي نبدا من هاد الطرف هذا. وانا قلت لكم الا كانت عندي ناقص ديريت كندير اوبليغاتوار، كندير هنا زائد، يعني غادي تولي ليا بي أس 3 حيت نقص من هذا واحد، وغادي تولي ليا هنا زائد. مزيان.
يعني عندي بي أس 3 غادي نبدا نهبط حتى نوصل لبي أس 1. يعني عندي بي أس 3 هنا غادي تكون عندي بي أس 2 هنا بي أس 1. يعني وصلت لبي أس 1 صافي كنوقف وكنسد القوس، وهي العلاقة ديالي خرجت على هذا الشكل هذا. أ أس 4 ناقص بي أس 4 هي أ ناقص بي عامل أ أس 3 زائد أ أس 2 بي زائد أ بي أس 2 زائد بي أس 3. مزيان. نشوفو مثال آخر. مثلا عندنا أ أس 3 ناقص بي أس 3. هذه الأغلبية فينا كيكون حافظها، يعني كيكون عارف أشنو، يعني عارف التعميل ديالها كيفاش كيتكتب. حنا اليوم دابا نوريكم منين كيجي هذاك التعميل. يعني تقريبا نفس الطريقة. عندي الخاصية ديالي كنشد هذا هو نيت كندير ليه بحال هكا، يعني هذا اللي تيكون عندي هنا هو اللي غادي نلقاه عندي هنايا وكنعمل به. عندي هنا أ أس 3، يعني غادي تكون لي هنا أنا 3 كندير نقص منها 1، يعني تولي لي أ أس 2. فاش كتكون عندي ناقص كيكون هادشي قلت لكم كله تيكون موجب، يعني كنبدا ندير بيناتهم الجمع. أ أس 2 خصني نوصل أ أس 1، يعني أ أس 2 أ أس 1 يعني نوصل كنوقف كنكمل. بي أس 3 يعني عندي في الطرف، يعني غادي نبدا ديما كنبدا من هاد الطرف، يعني غادي تولي ليا بي أس 3 غادي نقص من هاد أس 3 حتى هو 1، يعني تولي ليا بي أس 2 وغادي نكمل الجمع ديالي لأنه قلت لكم هذا ديما تيكون عندي في زائد. غادي نسد القوس ديالي عندي بي أس 2 غادي نعاود نقص من هذا 1، يعني تولي ليا هنا فين غادي توقف ليا بي أس 1. هيا بي أس 1 كنوقف، يعني عندي أ أس 3 ناقص بي أس 3 اللي هي أ ناقص بي عامل أ أس 2 زائد أ بي زائد بي أس 2 اللي تقريبا كلشي كيعرفها، يعني من هنا ملي كتجيني. دابا غادي نعطيكم الخاصية اشنا هي. الخاصية اش كتقول لي بأن أ أس إن ناقص بي أس إن كتساوي ليا أ ناقص بي، يعني هذا كنحطو هو نيت كنبدل فيه والو عامل الأ أس إن زائد 1، يعني هذاك الأس يعني هذا هاد إن عفوا ناقص، يعني هاد إن هذا كنقص منو 1 كنزيد عاوتاني أ، يعني كنعاود نقص منو 2، يعني هذا كنقص منو واحد آخر اللي هو إن ناقص 2. ديما كنقص من الأس 1 حتى تنوصل لأ أس 1، يعني حتى تنوصل لأ أس 1. مزيان. بالنسبة للطرف الآخر تيكون عندي بي كنعاود نشد هاد الأس هذا عفوا بي كنعاود نشد هاد الأس إن كنقص منو 1 كندير بيناتهم الجمع لأنه فاش كتكون عندي ناقص كيكون القوس الثاني كله موجب، يعني كتكون ان ناقص 1 كنسد هاد القوس هادي وكنبدا كنضرب عاوتاني هنايا في بي أس ان ناقص 2، يعني هداك ان كنعاود نقص منو 2 حتى تنوصل ل بي أس 1. كانت هذه هي الخاصية ديالي ديال أ أس ان ناقص بي أس ان. دابا غادي نشوفو في حالة إلا عندي الجمع. في حالة إلا عندي الجمع كاينة واحد الطريقة اللي بسيطة اللي تقريبا كيخدمو عليها بزاف ديال الناس. مثلا أنا عندي أ أس 3، يعني بغيتكم تشوفوا لي هذا المثال غادي نعاودوني. عندي أ أس 3 ناقص بي أس 3 عامل كتساوي لي أ ناقص بي عامل أ أس 2 زائد أ بي زائد بي أس 2. مزيان. حنا دابا قلنا غادي نشوفو في حالة إلا عندي الجمع. في حالة إلا عندي أ أس 3 زائد بي أس 3 شنو غادي ندير؟ غادي نحاول نكتبها على هاد الطريقة هادي، نحاول نكتبها على هاد الشكل هذا، يعني باش تخرج في هاد العلاقة هادي خصني نحاول نكتبها على شكل أ أس 3 ناقص بي أس 3. يعني كيفاش غادي تولي ليا؟ يعني هاد أ أس 3
زائد بي أس 3 غادي نحاول نكتبها، يعني غادي ترجع ليا هي أ أس 3 ناقص بي أس 3. فهمتوني اش درت؟ هاد زائد رجعتها يعني بحال الا رجعتها ناقص، يعني بحال ما درت والو، ناقص في ناقص هي زائد، يعني فقط انا بغيت نقلبها على هاد الناقص هادي باش نطيح في هاد الخاصيه هادي. يعني ها هو ولا ليا هاد المثال هذا، ها هو ولا ليا بحال هاد المثال، يعني ولات عندي أ أس 3 ناقص بي أس 3، غير هو عندي هنا أ أس 3 ناقص بي أس 3، يعني هاديك بي غادي نعوضها بناقص بي أس 3، يعني بي أس 3 غادي تولي ليا هي ناقص بي أس 3، يعني غادي تولي ليا أ أس 3 ناقص بي أس 3 تساوي عفوا ناقص بي أس 3 غادي تساوي ليا في الأول كانت عندي أ ناقص بي أس 3 هي أ ناقص بي، يعني دابا تولي هي أ ناقص بي، لأنه بي أوطو بناقص بي. مزيان، تولي بحال هكا عامل. غادي نعاود نشد عاوتاني أ، غادي نقص من 3 واحد، غتولي لي أ أس 2 مزيانة، أ أس 2 وكنعمل كنتبع الطريقة ديال أ أس 2 زائد أ أس 1، يعني وصلت ل أ أس 1 غادي نوقف، غادي ندوز دابا لبي. بي في هذا المثال هذا كنا كنعوضو ببي، يعني هاد بي هذا نقصنا منو 3، يعني حطينا بي أس 2، دابا غادي تولي عندي ناقص بي أس 2، لأنه أنا دابا كنلعب بناقص بي أس 3، يعني غادي تولي ليا هنايا ناقص بي أس 2 زائد. علاش زائد؟ لأنه أنا دابا كنلعب في ناقص، واخا من بعد غادي نشر، ولكن دابا كنلعب في ناقص، يعني غادي نكمل على العلاقة ديالي اللي عندي فيها أ أس إن ناقص بي أس إن. قاد الحساب ديالي كتساوي نكمل بعدا، قلنا هنا ناقص بي أس 2، هنا غادي نعاود نقص عاوتاني من 2 واحد باش نطيح في ناقص بي أس 1 وكنوقف، فاش كنوصل ناقص بي أس 1 كنوقف، كندير كتساوي، كنقاد الحساب ديالي، يعني كتولي ليا عفوا على جودة الصورة سمحوا لنا بزاف، يعني أ ناقص بي أس 3 كتساوي أ ناقص في ناقص هي زائد، يعني أ زائد بي عامل الأ أس 2 زائد أ في ناقص بي هي ناقص أ بي ناقص بي أس 2 هي زائد بي أس 2، لأنه عندي الإشارة هنا زوجية، يعني ناقص بي أس 2 هي زائد بي أس 2، يعني هي زائد بي أس 2. وهاني خرجت المتطابقة العامة ديالي اللي هي أ أس إن، اللي هي أ أس 3 زائد بي أس 3، اللي كتساوي ليا هادشي كامل. أ أس 3 زائد بي أس 3 هي أ زائد بي عامل أ أس 2 ناقص أ بي زائد بي أس 2، اللي كيعرفوها تقريبا، اللي كيعرفوها بزاف ديال الناس، أولا إلا ما قلت كلشي. المهم كنتمنى هاد الفيديو يعجبكم، كنتمنىكم تفهموا. ما تنساوش تدعمونا بلي جيم ديالكم وبلي لايك ديالكم وبتابوناو معنا باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء، وسمحوا لنا على جودة الصورة. شكرا.